كتير ناس بتسألني دكتور، بما انك انت عم تعالج حالات اضطرابات التنفس اثناء النوم وعم تحكي عن الشخير، شو اللي ممكن نشوفه في داخل الفم يعطيني مؤشر انه ممكن يكون عندي حدوث خطورة انقطاع تنفس او اضطراب تنفس او شخير؟ اولا، اذا بتصحى من النوم وبتحس انه تمك ناشف، عندك دراي ماوث يعني نشفان في الريق، غالبا انت عم تتنفس من تمك، وهون عم بيكون عندنا بوادر خطورة انه يصير عندنا اضطراب تنفس اثناء النوم. اثنين، اللي بيطلع على اطباق اسنانه وبيلاقي انه عضة الاسنان مش سليمة، عنده خلل في اطباق الاسنان، هنا بدنا نشك انه هذا الخلل في الاطباق قد يكون سبب وقد يكون مسبب لحدوث اضطراب تنفس اثناء النوم. ثلاثة، اللي بيحس انه عنده مشاكل في المفصل الصدغي او صرير في الاسنان، هذا غالبا يترافق مع حدوث اضطرابات تنفس اثناء النوم. يعني هاي اعراض ببساطه بتدلك انه شغلات داخل الفم ممكن تكون مؤشر لانك انت تكون عرضه لخطر الاصابه باضطرابات التنفس اثناء النوم، التي قد تؤدي لا سمح الله الى حدوث جلطه ان لم يتم علاجها في الوقت المناسب.